قبة الصخرة فبنيت في عهد الخليفة عبد الملك بن مروان، عبارة عن بناء مثمن الأضلاع له 4 أبواب، في داخلها دائرة تتوسطها الصخرة المشرفة التي عرج منها النبي صلى الله عليه وسلم في رحلة. والآن أنا أقدم أمامكم محمد زيد، فالرجاء منه أن يقدم إلى المنصة ويزودنا ببرنامجه. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم إخواني. جئت اليوم لأحدثكم عن وطني فلسطين، ففلسطين هي أرض الأنبياء، فمعظمهم عليهم السلام عاشوا فيها وماتوا عليها: إبراهيم، لوط، إسحاق، يعقوب، يوسف، داود، سليمان، زكريا، يحيى وعيسى عليهم الصلاة والسلام. ولها مكانة عظيمة في الإسلام، فهي أولى القبلتين. وفي ليلة الإسراء والمعراج أسري برسول الله صلى الله عليه وسلم من مكة للمسجد الأقصى بالقدس الشريف، ومنها أعرج به إلى السماء، وفيها صلى الرسول صلى الله عليه وسلم بجميع الأنبياء إماما. قال تعالى: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وهذا هو المسجد الأقصى يا أحبابي، بساحاته وباحاته وأبوابه، وفيه المسجد القبلي ومسجد القبة الصخرة. المسجد القبلي يقع جنوبي المسجد الأقصى باتجاه القبلة، ومن هنا جاءت تسميته بالقبلي. أمر ببنائه الخليفة عمر بن الخطاب عند فتحه للقدس عام 15 هجرية. أما قبة، وهو المصلى الرئيسي الذي يجتمع فيه المصلون المسلمون في صلاة الجمعة في المسجد الأقصى، وقد كان مسجدا صغيرا، ولكنه بني مجددا بعد ذلك ووسع في عهد الخليفة عبد الملك بن مروان. أما قبة الصخرة فبنيت في عهد الخليفة عبد الملك بن مروان، عبارة عن بناء مثمن الأضلاع له 4 أبواب، في داخلها دائرة تتوسطها الصخرة المشرفة التي عرج منها النبي صلى الله عليه وسلم في رحلة الإسراء والمعراج. فلا تنسوا أن المسجد الأقصى هو كل ما دار عليه السور. ففلسطين يا أحبابي، وبسبب مكانتها العظيمة وتاريخها الطويل، يطمع بها الأعداء، يريدون أن يسلبوها ويعطوها لمن لا يستحق. ففي عام 1917 أصدر آرثر بلفور وزير خارجية بريطانيا وعدا لتأسيس وطن قومي لليهود في فلسطين. أخذوا أرضي وأرض آبائي وأجدادي، وتوالت الحروب حربا بعد حرب. قصفوا البيوت وهجروا أصحاب الأرض، سرقوا بيوتنا وطردونا منها، لكن والله ما استسلمنا. ورغم أنهم أقوى منا، نحن أطفال الحجارة لا نخشاهم، فنحن معنا الله وشهداؤنا منعمون في الجنة. نحن باقون صامدون بإذن الله. أما أنتم أحبابي فاقرؤوا عنا وانشروا قضيتنا وكونوا لنا صوتا، ولا تنسونا من صالح دعائكم. يا أهل فلسطين، أيدكم الله، نصركم الله، ثبتكم الله، أعزكم الله.